Hello مريم. Hello. Hello امي. Hello. بس هال interview مش لإلك. Okay. رح نعملها مع مريم. خلص رح اسكت. لا بالعكس. مريم، خبرينا شو حسيت الالوان اللي بتلبق كثير مع امي؟ هو صراحة كل شيء بيلبق لها لأمي، بس اليوم اعتمدنا الألوان ال complementary colors لأنه لون عيونها خضر كثير حلوين، فاعتمدنا اللون ال burgundy على الشفاف وكمان اللون ال burgundy على العيون كرمال يبرز لها لون عيونها أكثر. طيب، وشو بتحسي اكثر الوان بتلبق لها؟ ترابيه؟ الترابية حلوين يلي بيجوا على matte، لأنه كمان بيبرز ال shape تبع عينها وكمان اللون الحلو تبع جمال عيونها. طيب، اليوم عم نصور cover shoot لهيا magazine، شو هي الالوان اللي اعتمدناها؟ رح نعتمد كذا لون اما لون واحد بكل ال shoot؟ هو عملنا مثل لون monochromatic، يعني مثل اللون ال burgundy بس من الغامق medium للافتح. طيب، دائما لما اكون عامل interview مع makeup artist بيقول لي انه بكون في اشياء عندها défauts مثلا بوجهها بنحاول نصلح لها. اليوم لقيتي شيء بده بوجهها بده تصليح لامي اما وجهها مثل القمر؟ يعني انا بحس كل وحده عندها شيء جمال هيك، يعني عندها شيء iconic بوجهها، ف I think we have to celebrate هذا الشيء. So you are beautiful in all the ways. شو هو هيدا الشيء بس؟ عندها شيء هون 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 في جاذبية، أنا هذا الشيء بعتبره جاذبية، يعني ما لازم واحد يخفيه. Yeah. Stop.